السلام عليكم، اسعد الله مساكم كل خير. اليوم تغطيتنا بتكون توايلايت، احدث بار ولاونج موجوده في جده، تحديدا بحي النعيم طريق الامير سلطان. اليوم بيكون تغطيه خاصه لكم مع خصم 50% على المأكولات و20% على البار. ان شاء الله التغطيه تعجبكم. السلام عليكم وحياكم الله في توايلايت بار اند لاونج، محل ما نبغى نغير فكركم عن المشروبات. بالنسبه لتوايلايت بار اند لاونج عباره عن بار ولاونج غربي من ناحيه الجو العام، الاغاني والمشروبات اللي بنقدمها. من المشروبات اللي بنقدمها عندنا 5 انواع نبيذ حلال، منه نوعين احمر ونوعين ابيض وواحد روزيه. طبعا الفرق بين الاحمرين وبين الابيضين انه العنب انه واحد عنبه من فرنسا وواحد عنبه من ايطاليا، ونفس الشيء في الابيضين. الروزيه عباره عن خلطه بين العنب الابيض مع العنب الاحمر. دحين نبغى ندوقكم الروزيه، ثاني اكثر نبيذ ماشي عندنا. طبعا الروزيه يقدم بارد عكس الاحمر اللي يقدم على درجه حراره الغرفه. نجرب هنا النبيذ الاحمر الفرنسي، في نسبه بسيطه من السكر. طبعا بالنسبه للبيره ما ينفع نكون بار محترم بدون ما يكون عندنا بيره درافت، فعندنا البيره المانيه. الناس اللي ما يحبوا البيره ساده طبعا احنا نقدر نضيف لهم عليها نكهات، عندنا اكثر من 19 نكهه نسوي لكم الكسره اللي تبغوها. بالنسبه للمقاسات للبيره عندنا مقاسين كاسه، اللي هي كاس الكبير اللي هو الباينت، وعندنا سكونر اللي هو الكاسه الصغيره. لو مره تبغوا تقربعوا ولا تبغوا ترووا عطشكم مظبوط، عندنا لتر فاصلة 8 برج وبرج 3 لتر تنبسطوا عليه لغايه الفجر. الصح الاحمر والرمان. واحنا طبعا هنا في توايلايت جبنا لكم اكلات شعبيه من 4 بلدان مختلفه.